السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم والمساء. هاد القصة اللي جبنا معنا اليوم إن شاء الله جبناها من السعودية، واحد المنطقة سميتها الخربة. هاد القصة فيها الطرفة وفيها المعنى. هذا واحد السيد كان عندو واحد بنت اختو معلمة كتقري في ذاك المنطقة. واحد النهار جات لعندو قالت لي يا خالي، عندنا واحد المعلمة المدينة المنورة عندها شي مشاكل في الإدارة، بغيت تفك لي ذاك المشاكل. فعلا مشى جرى في ذاك المشاكل، فك لي داك الشيء، قاد ليه شي ورق مسائل، قاد ليه داك الشيء. واحد النهار رجعت لعندو ذاك بنت اختو، قالت ليه يا خالي كنت تزوجتي اشتهيت ليك هذاك المعلمة تزوجت بها. قال ليه بنية كتحشم ومحترمة وعطاها الله الجمال، كنت زوجتي بها. قال لي بنت خويا بنت اختي انا ما راغب في الزواج، ولكن دابا ملي شكرتيها تلك الدرجة سير شوفيها. رجعت لي فعلا شرطي، قالت لي علاش ما تزوج بخالي، انا دابا الا شهدت لك في خالي قد ماشي غاديش تيقيني، ولكن شوف التعامل اللي تعامل معاك بلا طمع بلا والو، راه راجل مزيان. فعلا قنعتها، قالت لي وسير شوفوا الاهل ديالي في المدينة المنورة. رجع قالت لي خالي راه قبلات. هز مو الوالدة والوالدة ديالته وعائلته مشاو للمدينة المنورة وداو معاهم لادريسه. وصلوا تلقاو لادريسه، دقوا عليهم، قال لهم ضيف الله حنا جايين خاطبين بنتكم معلمه اللي عندنا في الخربه. هما عائلتها وصلوها الخبر ديك السيد اللي وقف معاها وسميتو، عارفين بانه ولا بنتهم. هضرت معاه قالت لهم ودي كيفاش. فعلا عطاوها، فعلا قالوا ليه الله يسخر، تزوج بها، عطاها الصداق وتزوج بها. دوزت 8 شهور. واحد النهار كيعيط عليها باها المعلمة، قالت لها حنا جايين المدينة المنورة، عيطوا على نسيبهم، قال لها حنا جايين عندكم اليوم، غادي نباتوا عندكم نهار فلاني. ذاك النهار ما يجي في 29 في الشهر. هما الجورني الاجرة كدوز نهار 30 عندهم في السعودية، هذا هو العادة ديالهم. هو ذاك النهار مع ميقات الوحدة ولا هكا عيط عليه نسيبو، قال لي حنا وصلنا للخربه غنمشيو للوطيل نرتاحوا فيه حتى العشية. قال لي واجيو هاد الدار انت ساعة؟ قال لي لا ارتاح، حنا غنمشيو للوطيل نرتاحوا فيه ان شاء الله في العشاء وجد العشية، في العشية وجد العشاء حنا غنجيو نتعشاو معاك. هز la carte guichet ديالو مشى لل guichet البنكه، هو عارف بانه بقى عنده 3000 ريال سعودية، كيضرب la carte guichet، كيضرب la carte guichet كتقول ليه ناقص 50 ريال. ياه عاود خرج عاودها ناقص. هو عنده الكريدي في البنكه هذاك المرة كيقطعوه في 30 ذاك النهار، بالعكس قطعوه نهار 29. صافي ضاقت عليه الدنيا بما رحبت، ضاقت عليه. قال واه دابا انا نصيبي جايين، شكون اللي غيسلفني؟ كيتفكر، هو يتفكر واحد السوداني كياخذ عنده الذبايح، كياخذ عنده مرة سميتو الحواله. عيط عليه قال لي السلام فلان، قال له ودي بغيت واحد الحولي، قال لي نجيبو اليوم وغدا نعطيك الفلوس. قال لي وانت الغدا وخذو وعطيني الفلوس. قال لي لا عندي نسابي اليوم جايين عندي. قال له ودي انا راهي خدام ما نقدش نعطيك حتى حاجة، الا جبتي الفلوس مرحبا، ما جبتي الفلوس ما نقدش. صافي بقى كيفكر هادشي كامل حدا ال guichet البنكه، بقى كيفكر شوية كيضرب لي واحد السيد الكتف، دار واحد الراجل كبير، قال لي ولدي ما كنعرفش لذاك ال guichet ديك الصرافه، هكا la carte ال code ديالي 1 2 3 4، خرج لي واحد 300 ريال سعودية. دار la carte كتبان للسيد 2300 ريال. واه جاب الله الوجبة، دار معاه الشيطان. قال له وليدي راه كاين 2600 ريال اللي كاين تما، اعطيني 300 وخلي 2000، اعطيني 300 وخلي كاين 2600، اعطيني 300 وخلي 2300 بقى تما. قال لك دار ال carte guichet، حول 2300 لحسابه هو، عاود حيد la carte guichet ردها، ما بغاش يعطي داك 300. قال لي يا عمي راه ما بغاتش تعطيها ليا. قال لي صافي الله يعاونك. قال لي اعطيني نمره التليفون ديالك يا عمي. قال علاش بغيتي نمره التليفون؟ هو يشك عليك السيد، علاش بغيتي نمره التليفون ديالي؟ ما نعطيكش. زاد هو مشى هذاك النسيب اللي جاي عنده نسابو، هز كتب نمره التليفون ديالو والسميه ديالو كاملة، عطاها للسيد، قال له الا احتاجتي شي حاجة عيط عليا. شدها قال له ما توضرش هذيك النمرة راه غتحتاجها. زاد مشى تقدى دا الحولي دار المسائل. العشية منين وصلت الوقت هما جايين بلاصة الطوموبيل، تنزل كيرحب يهلل مرحبا بكم مرحبا بكم، سلم عليه نسيبو راجل كبير الثاني. كيشوف هذاك السيد اللي عطاه la carte، هذاك السيد اللي دا ليه 2300 من حسابه، حل شي عينين كيشوف فيه، قال لك صافي هو يسكت خرس ما بقاش كيهضر، صافي تقطع فيه الكلام. دخلوه وشاف فيه مزيان كيقول يا ربي تسترني يا ربي تسترني. دخلهم لداخل ما بقاش كيتكلم مع واحد خوه، كيدخلو عندهم وكيبقى ما قد يدخل عندهم بزاف. صافي كيقول يا ربي تستر الجرة، يا ربي تستر الجرة. شوية خرج لواحد الحوش، هذاك الراجل كبر، الراجل الكبير خرج للحوش. قال لك مشيت عنده شاف فيه، قال ليه انت اللي ديتي لي ديك الساعة 2000، قال لي بشوية انت اللي ديتي 2300. قال لي هكا راه ما عندي، قال لي هاد الساعة غير الصور ديال الطوموبيل، هكا صور الطوموبيل ديالي. قال لي راه فكرت مع راسي قلت كون كنتي شفار ما تعطينيش نمره التليفون ديالك. دابا اش وقع لك؟ هو يعاود لي القصة، قال لي اش وقع لي، اش وقع لي، صحاب البنكه الدولية اش وقع لي، اش وقع لي. قلت نهز لك 2300 انت ما عارف والو، غدا نردها لك ما تدي ما تجيب. قال لي صافي. قال لي هاد الليلة انا اللي غنكون باك، هاد الليلة انا اللي غنكون باك. قال لي انا حتى انا، قال لي الحولي اللي جبتي انا صدقه نعاونك به. صافي سبحان الله العظيم. وقال لك رجع ثاني يدخل وسط نسابو مرحبا ويهلل ويرحب الناس كامل، ونسابو تعجبوا. كان كيرحب شوية سكت شوية ثاني ولا كيرحب، ما عرفوش واقع. شوف سبحان الله العظيم. قال لك من ستر مؤمن ستره الله. وهادشي اللي جا في هذه القصة، وإلا عجبتكم شاركوا في القناة باش نجيبوا قصة أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.